هذه اسهل وصفه تاع pancakes اللي على بالي رايحين تعتمدوها بلا حتى اضافات، راح يجوكم بزاف خفاف وساهلين، يوجدوا غير في 5 دقائق ويقطروا بالبنه. حطيت زوج حبات بيض، درت عليهم قرصة تاع الملح وزدت عليهم 3 مغارف تاع السكر، خلطت حتى داب لي هذاك السكر، ومن بعد نضيف عليه 6 مغارف تاع الزيت، زدت خلطت حتى تخلي هذاك الزيت، ومن بعد ضفت عليهم الحليب. درت 250 غرام تاع الحليب، كل ما نضيفوا حاجة لازم نخلطوا بال fouet. ومن بعد ضفت 250 غرام تاع الفارينه اللي ضفت عليها la vanille و paquet تاع la levure، ومن بعد ندخل مليح هذيك الفارينه في الخليط ديالي حتى يولي لي هذاك الخليط ناعم كما راكم تشوفوا، ولا شفتوه فيه حبيبات تقدروا تجوزوا عليه بال bras mixeur. ومن بعد directement نروح نطيبهم في مقلة ما تلصقش وعلى نار متوسطه، وديروا الحبات كيما حبيتوا، صغار ولا كبار، وغير تشوفوهم داروا هكا تقابي ومبابل اقلبوهم وشوفوا كيفاش تتنفخ الحبة tellement خفيفة. كي تشوفوها طابت من التحت وحمارت نحوهم، خلوهم يبردوا، ومن بعد ضيفوا لهم واش حبيتوا، شوكولا، معجون، الحاجة اللي عندكم في الدار. جربوهم لولادكم، بزاف رايحين يحبوهم. من زينها وصفه اليوم، بسلامه.